ربنا قال يولج الليل في النهار. شوف ربنا عنده اي شيء، انا قبلك مش قلت الكلام ده، وعنده ملك اي حاجه. عشان كده ربنا قال يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لاجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك. في حديث في مسلم من روايه ابي ذر قال النبي عليه الصلاه والسلام عن الله سبحانه وتعالى، ربنا قال يا عبادي لو ان اولكم واخركم وانسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد، الانس والجن والاول والاخر كلهم اتلموا في حته واحده، قال فسالوني. شوف اي واحد يسال ربنا سبحانه وتعالى، قال فسالوني فاعطيت كل واحد مسالته. اي زول يتمنى الحاجه اللي هو دايره في راسه، الداير عمارة، الداير اي حاجه بتتمناها اتمنيتها من ربنا، ربنا قال فاعطيت كل واحد مسالته. قال ما نقص ذلك من ملكي الا كما ينقص المخيط الابره اذا ما ادخل البحر. انت تخيل زول جاب ابره نزلها في البحر ومرقها، هل بتنقص من البحر حاجه يا جماعه؟ ما بتنقص حاجه. عشان كده ربنا قال ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير، ما عندهم حاجه. ان تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا، لو سمع ما استجابوا لكم ويوم القيامه يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. يا ايها الناس، كل الانبياء من الناس والرسل من الناس وانا وانت من الناس. قال يا ايها الناس انتم الفقراء الى الله والله هو الغني الحميد، ان يشأ يذهبكم وياتي بخلق جديد. ربنا قال وما ذلك على الله بعزيز. ربنا قال له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم، قال معقولة بس، أفاتخذتم من دونه أولياء. الله يقول يا أخي خلينا الله ومسكنا في عبد الله، خلينا الغني ومسكنا في الفقير، خلينا القوي ومسكنا في الضعيف، خلينا الكريم ومسكنا في البخيل. شوف وصف الأولياء، قال قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم، لنفسهم، لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا.